نحاولوا نروجوا، ما نخليوش حدائق حلاله مدينة مهجوره. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا مزيانين وعلى خير. Message غنوصلوه للناس ديال الساكنة ديال حدائق حلاله، المقيمين بالمغرب والخارجين عن المغرب، وكاملين اللي مانفيستين، يعني اللي مستقرين في حدائق حلاله. هذا message موجه لكم، وغادي نقول لكم علاش وجهت لكم هذا ال message، وغنشرح لكم بالتفاصيل باش نكونوا ان شاء الله كلنا رابحين، سواء كنتي investi مع تمغربيت، سواء ما كنتيش investi مع تمغربيت. يكفي انك تكون غير من سكان ديال حدائق حلاله، فانت ان شاء الله غادي تكون رابح معنا في هاد l'affaire. وشنو هي؟ وهو ان الناس اللي شاريين في حدائق حلاله، وخصوصا الجالية المقيمه بالخارج، يحاولوا انهم ما يخليوش حدائق حلاله مدينة مهجوره، حي مهجور. انا بحكم كنهضر معكم بحكم انني من احد السكان ديال حدائق حلاله، انا ساكن وبعت des appartements بلاصة اخرى وبعت les biens ديالي باش انني نكون من احد الشركاء والساكنه ديال حدائق حلاله. بغينا داك التجزئة ان شاء الله تكون تجزئه نموذجيه، ما تبقاش الكراجات كلشي ساد الكراج ديالو. Non، حاولوا تحركوا، حاولوا انكم ديروا شي activité، ديروا شي activité اللي تحرك تروج تما الامور. نحاولوا اننا نخدموا البلاد ديالنا، ندخلوا العملة للبلاد ديالنا، نخدموا. شحال نقول لكم، راه المغرب ما شاء الله تبارك الله فهو مقبل على واحد نهضة كبيره، نهضة كبيره، وخصك يكون عندك الرجل ديالك فيها هنا. راه الحمد لله راه المغرب غادي مزيان، المغرب رغم الصعوبات كما كنقولوا دائما، فالمغرب راه غادي مزيان والحمد لله، مقبل على التظاهرة ديال كاس العالم، ومقبل على بزاف ديال الاشغال اللي هي كبرى واصلاحات كبرى. فاحنا نحاولوا نكونوا اننا جزء منها، نكونوا جزء منها، اننا خصنا نستثمروا في البلاد ديالنا. راه فلوس اللي جبناها الحمد لله باش خديناها بحدائق حلاله، جبناها من برا وضربنا عليها ثمره برا، ولكن راه غنجيبوها الحضن ديال الام ديال الوطن ديالنا، لان حتى البلاد ديالنا راه محتاجه الفلوس. نحاولوا نروجوا، ما نخليوش حدائق حلاله مدينة مهجوره. راه ملي غتروج انت وغدير المحل ديالك وغتروج، راه غادي تتحرك، راه كتطلع القيمة ديال le bien. ماشي غير تجلس انت شاري R+2 بالكراجات ديالها وتسدها وتمشي. لا يا اخي، لا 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 لا، ما ننصحكش. شري الا كنتي باغي تستثمر زعما، ولا باغي الا كنتي باغي غير تسكن ما ديرش التجاره، شري maison de ville، شري فيلا وسير مع راسك بعد من التجاره. كنهضر معاك نصيحه، راه بحال خوك كنصحك. كنتي مثلا باغي تسكن، خذ maison de ville مخيرة مزيانه لك، عاد تسكن مع راسك. كنتي باغي دير التجارة وشاري R+2 بالكراجات وتسدهم وتخليهم خاويين، mauvaise affaire، لا التجزئة لا ليك انت لا لينا حنا لا للجميع. حنا خصنا اللي بغى يشري بغى يستثمر investir يدير مشروع تما تحرك. علاش ما تكونش مثلا حلاله واحد القطب، قطب تجاري مهم مزيان في قريطره، اللي بغى شي حاجة يطلع الحلاله، تروج الامور تما مزيانه مخيرة. كاينه ولا ما كايناش؟ واش متفقين معايا في هذا الطرح هذا ولا ما متفقينش معايا؟ الا كنتم متفقين معايا قولوا لي راه متفقين معاك، ها انت مغربي راه متفقين معاك مزيان. يعني عاد تدخل الحلاله، تدخل investir، راه باش تشري البقع تما وتربح راه ما عندك ما تربح. الربح كاين في التجارة، كاين في هذا هو الربح الدائم، هو من عند un projet ويتحرك التجزئة كاملة، يعني كلنا نخدموا تما. اما الا بقيتي تشري انت ونشري انا ونسد ويشري الاخر ويسد، ونوليو بحال بزاف ديال الاحياء في قنيطره هنايا اللي ولاو عامرين بالكراجات، وبنادم ساد ما باغي يكري، ما باغي يروج، ما باغي يحرك، سادها وخليها تما كيتفرج فيها. هي دابا الحمد لله راه كاين قوانين، الا بغيتي تكري الكراج ديالك الناس راه كاين قوانين كيضمنوا لك الحق ديالك. يعني اول حاجة قبل ما تفكر انك تشري ال lot وتبني، فكر شنو غادي دير فيه قبل ما تفكر انك تشري وتبني. شنو غادي دير في هذا ال lot؟ شنو غادي دير فيه؟ شنو؟ لا غير غنبنيه ونسدو، ها ايوا صافي كلشي كيتهرس. يعني الدورة الاقتصادية كتوقف كتحبس. وبالعكس حنا خصنا في حدائق حلاله خصنا نكملوا ديك الدورة الاقتصادية. خص يكون بنادم يدخل العملة باش يشري الارض، يحرك معاه les شركات ديال البناء يتحركوا، البنايات هما تبارك الله يتحركوا، صحاب ال droguerie يتحرك. ولكن ما بغيناش تحبس هنا، بغيناها تستمر. درنا un projet يا سيدي مزيان، درنا un projet اللي غادي يخدمنا اليد العامله، درنا un projet اللي غادي يستافد منه الناس وتستافد منه انت كذلك، واستافدوا منه حنا كذلك الناس ديال حدائق حلاله. فكنتمنى ان الطرح ديالي يعجبكم وبارطاجيوه على اوسع نطاق، خصوصا الناس اللي شاريين تما حدائق حلاله. بغيناه يكون واحد القطب تجاري زوين، لان البنية التحتية كتساعدك انك تصاوب un projet ديالك. والله البنية التحتية زوينه، راه الغابة والشانطيات زوينين، les lots الموقع ديالهم مخير، طريق الرباط، الناس classe، الناس ساكنين تما، القدرة الشرائية طالعه. حاولوا ما تبنيهاش وتخليها خاويه. وشكرا على الاستماع، وهذه كانت مجرد افكار كنحاول انني نبارطاجي معكم ونتخاصم معكم ونكبروا جميع ان شاء الله، وبمنطق رابح رابح مع التمغربيت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمغربيت، معا نبني حياة جديدة.